لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معنا هاد la vidéo. جيت اليوم بغيت نشارك معكم جليبات ديال الراندا، شي حاجة د الفريع، راندا على جوج شعرات، خدمة هماويه. نبداو بهاد الجليبه اللي في المليفه د الحرير، مليفه demi-saison، كتلبس في الصيف وفي الشتاء. شوفوا لي البنات الخدمة د الراندا، خدمة كلها باليد، خدمة بالرقيق على جوج شعرات. شوفوا ليا الخدمة ديال الراندا، كتجي راندا عريضة كيف ما كتشوفوا، راندا عريضة والطول طويلة. شوفوا ليا الخدمة ديال الراندا، نقرب لكم باش تشوفوا الراندا كيفاش دايرة. شوفوا ليا الخدمة ما شاء الله، la couleur في ال noir، كتجي خدمة هماويه. هذه البنات كتلبس 32 في الربع ديال الستر اللي هي 2 XL، كتلبس البنات 2 XL. شوفوا ليا الخدمة، شوفوا ليا، ولا غلطه ولا غلطه البنات. شوفوا الثمن ديالها 1400 درهم، 1400 درهم، وفيها حتى sur commande. اللي كلها باليد، خدمة كاملة ديال اليد. شوفوا ليا الخدمة، شوفوا ليا الخدمة، كتجي غزاله غزاله غزاله. شوفوا ليا، اللي بغاتها البنات سكريني ودوز على الواتساب 0644 994 13 والدفع عند الاستلام. ندوز لكم الجليبه الثانية. هذه هي الجليبه الثانية، la couleur beige crème. شوفوا لي البنات الصاط، شوفوا لي الخدمة كيف العادة على جوج شعرات. شوفوا لي الخدمة يا سلام، و les couleurs كيحمقوا. شوفوا لي la finition كيفاش دايرة. هذه حتى هي كتلبس 32 في الربع ديال ستر، la taille 2 XL. بالنسبة للثمن، هذه في ال crêpe de soie، crêpe البنات de soie premier choix. هذه الثمن ديالها 1300، ولكن sur commande 1400. فالبنات اللي غتبغي تكوموندي 1400. هادو هي البنات حطيتها باش نصورها لكم تبان لكم كيف ما هي. شوفوا لي الخدمة، تدريس دايز كله على الطوق دراندا، خديمه على جوج شعرات بهاد الدريس هذا. شوفوا ليا الملاقيه كي رقيقه، شوفوا ليا على جوج شعرات، خدمة دياريه، خدمة نقيقيه. شوفوا ليا la finition، طلعنا الراندا حتى من هنا باش كتجي نقيقيه في الخديمه. هذه راه البنات فيها sur commande كيف ما قلت لكم. هذه la couleur ديالها beige crème، كتلبس la taille 2 XL. وهذا اللوين البنات الثالث، شوفوا ليا beige taupe. شوفوا ليا، شوفوا la couleur كتحمق. شوفوا ليا les couleurs اللي دخلنا معاها كيفاش جاو كيحمقوا. شوفوا ليا هادي البنات راه غير tache ديال الماء كنت كنحدد فيها، حيتاش المعلمة فاش خدمت ليا الراندا التدريس ما دارتوش ليا، ففاش رجعت دارت التدريس ما عاودناش حددناهم. يلا دابا حددتهم فاش بغيت نصورهم لكم. فهذا البنات راه غير tache ديال الماء، غير غينشف ما غيبقى والو. اهم حاجة هي الراندا والخدمة كيفاش دايرة. شوفوا لي، شوفوا لي الخدمة. شوفوا هذه البنات حتى هي في ال crêpe de soie، كتجي مخزنيه. فاش كنقول مخزنيه يعني الكتيفه طيحين عريضة، كتلبس من XL حتى ل 2 XL، 32 33 في الربع ديال ستر، فيها في les hanches 35 في الربع ديال ستر. البنات كتجي غزاله في اللبسه. شوفوا لي الخدمة، شوفوا و les couleurs. نقرب لكم باش تبان لكم الخدمة. هاد الرانده هادي البنات راها تتمشي حساب باش تخرج لنا هاد الزواقه هادي ديال الوريضه. البنات شوفوا لي الخديمه كيفاش دايرة، راندا على جوج شعرات، خديمه غزاله غزاله غزاله. ها هو ال tache بدا كينشف بدا كيمشي. شوفوا لي كتجي هماويه، الكتيفات ديالها طايحين، كتجي غزاله. شوفوا لي les couleurs اللي فيها، كتجي فنه فنه فنه. هادي مخزنيه كتلبس من 29 حتى 33 في الربع ديال الستر، فيها في les hanches 35، يعني 29 تلبسها بلا ما تحتاج يعني تسول حتى حاجه. مخزنيه راه كيجيو كتافها طايحين، كتلبس 29، 30، 31، 32 بلا ما يسولو، 33 الا كنتي كديري في 35 في les hanches. كتجي فنه فنه فنه، شي حاجة top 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 top. اخر وحيده عندنا في هاد ال collection، قلت نصورها لكم هكا تبان لكم مزيان. شوفوا معايا الفخامة و les couleurs البنات. هادي دخلنا فيها la couleur بعدا beige crème، توب crêpe de soie، دخلنا معاها البنات les dégradés البنات ديال الموف، فيها l'aubergine، ال violet، هاد la couleur هادي. شوفوا لي البنات le vert، جات كتحمق كتحمق كتحمق. نقول لكم القياس ديالها بنات، القياس ديالها كتلبس ال XL، فيها 30 تلبسها 29، 30، يعني كتلبس ال XL. ثمن 1300 درهم بنات. غزاله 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 غزاله، فنه فنه فنه. شوفوا لي، شوفوا، رائعه.